يومكم معطر بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. خوتي خياتي، j'espère راكم كاع لاباس ومهنيين في ديوركم. اليوم نقول لكم باللي صافي في تعجبكم ما تعجبكم، كيفاش الاحوال، كيفاش راكم؟ عاد الشتيوه والبريده، ناكلو لادس، ناكلو دواره، ناكلو لوبيا، ناكلو بوزلو برقعينو، ناكلو طايمه. اليوم décidé ت ندير دواره، دواره ما شاء الله. Voilà هنايا كيما كتشوفوا عندي حباباتي جايين يفطروا معايا. شوفوا الطاولة تاعي كش راهي هنا، شوفوا شلاضه، شوفوا شلاضه كش راهي. نوال اسيا وراكم. الله، ها هي الدواره. شوفوا انا الدواره تاعي باش درتها، هذه القرعة la courgette ها هي، وهنايا درتها بال navet لفت، هاوليك لفت الحميصه، وهنا درت الغنوق، هاوليك الغنوق، وهنا هي ليك الدواره المريقه، الله الله جات ما شاء الله. ودرت معاها le riz، ودرت الحشيشه. وهنا نقول لكم الحشيشه toujours خلو هكذا في تبيسي هكا صغيور باش هكذا ندردرو من الفوق، parce que هي لازم لها الحشيشه هكذا. شوفوا حباباتي الاخرين ما سقيت لهمش، parce que علاش دوك نقول لكم ما سقيت لهمش، parce que يستناو باش يدوا البوايط نبيعكم، يستناو باش يدوا البوايط لرجالهم، يسبقوا في رجالهم دوك يجوا باش نسقي لهم. وهنا كم قلت لهم راح نديرها فيديو دواره، قلت لهم لازم عليا نسقي تبيسي هكا باش يشوفوا دواره صاب فيفي البنه يا خوتي راهي طالعه. وهنا درت هاي لك، درت هنايا زوج حبيبات حار، وهنايا الحشيشه، لازم الحشيشه والنعناع obligatoire. درت le sel en cas où. على بالكم الدواره تمشي بالقارص وتمشي بسيريكتو، هاو سيريكتو. Voilà نقول لكم خاوتي خياتي لايكيو abonnez partagez، على بالكم بلي هذه قناة تاع الخير. نقول لكم اللي يحب البكبوكه تاع صاب فيفي وجدي طابليه وحي قبل عند ال boucher، شري دواره، شري غنوق، شري القرعة، شري اللفت، ولبسي طابليتك ودخلي معايا كوزينه. اللي يحب البكبوكه يجي مع صافي في la cuisine نديروها ensemble. نقول لكم خياتي شهيتكم في الجنة، وسمحوا لي وسمحوا لي سمحوا لي. نوال j'espère ديري الدواره 48 ولاية، on est pas pareil. هي علي وهرانيه، حيو ناس وهران. انا كليت المسمن تاعها في الحقيقة ما شاء الله. دواره هايديك، bye bye. شوفوا هنا كما وريت لكم دوارتي كيفاش خدمتها. هنا نبداو كيفاش نخدموا الدواره اليوم. دواره راهي spéciale، كاين بزاف. On est 48 ولاية، كل ولاية تخدم الدواره تاعها كيما تحب هي. حنا نخدموا دوارتنا احنا الجزائريين، اصل الجزائرية algéroise، نخدم دوارتي كيما تخدمها يما الله يرحمها ويوسع عليها. دوارتي واش فيها؟ هي دواره une sauce rouge كيما شفتوها، فيها الثوم. شوفوا الثوم شحال فيها بزاف الثوم، نقولوا راس تاع الثوم هنا درتو. فيها la courgette، فيها la courgette نوريها لكم. La courgette تجي هكذا رقيقه هكذا. هذه القرعة الهادي، ماشي القرعة كحلة، parce que عندنا زوج قرعات حنا، عندنا البيضة وعندنا ال noire. احنا نشرو هذه هي الشابة، وهكذا تشريها صغيرة. وعندنا ال navet، عندنا اللفت. دواره تجيب زوج حوايج، واللفت ما يجيش هذاك المدور، يجي هكذا، parce que هذا اللفت كيما ديريه مع رشته هكذا يجي هذا طويل، وكاين اللي طويل عليه تلقايه تاني يجي شباب. هذه هي. وهنا فيها تاني الدواره تاعنا، فيها الملح، فيها الزيت، فيها pois chiche، فيها هذه كاع القرعة تاع pois chiche راح نديرها، وفيها الكروية، وفيها فلفل دريس الاحمر، وفيها الزيت، c'est normal. هنا دوارتي انا déjà غليتها، غليت دوارتي. هنا نحكم ma cocotte، voilà. هنا دوارتي راهي مغليه، وعندي بزاف، عندي دواره وعندي كيش يعيطولو le foie. Le foie تاني دوك نوريكم le foie كيفاش غليتو تاني. حنديرو le foie. هنا برك نجيب معكم حاجة، نجيب انا كيما قلت لكم راح نوريكم واحد l'astuce، ندير معكم فيديو ان شاء الله pour les astuces. هنا هاي ديك الطوماطيش تاعي، هذه الطوماطيش تاع الحبة. شوفوا انا كي نكرازيها نديرها في un moule هكذا ونحطها في ال congélation. شوفوا راح ندير 3 حبات، 4 هكذا تاع هذه اللي حبه كرازيتها. هنا واش راح ندير فيها؟ راح ندير فيها الملح، malgré ملحت كي غليت دواره، mais نزيد نملح القدرة تاعي. هنا ندير الزيت، voilà، وندير فلفل. لا عندكم piquant ديروا piquant، parce que هي عباك تليق لها ال piquant. ندير 2 مغارف هكذا كبار، 2 cuillères فلفل الاحمر. وهنا نديرو الكربيه. عندنا 2 حوايج في الدواره، نديرو شابه تاني الكربيه. شوفوا 2 cuillères تاع الكربيه، voilà. هنا نحطهم فوق النار. هنا حبيت ندير شوية piment، وال piment تاعي حبيت نخليه هكا صغير، ما حبيتش نديرو وندرسو مع الثوم، parce que الا درستو مع الثوم راهي كارثة. لولوت ما حاش تاكل مسكينه، وانا باش لولوت تاكل الدواره لازم ندير غير زوج، parce que عندي حباباتي ياكلوا حاجة piquante. هذا راح نحطو فوق النار هكذا، حنحط فوق النار دقيقة هادية. قلت لكم كل حاجة نديرو هادي. ومن بعد باش ندير المصبره، مازال باش ندير المصبره. هنا نحكم الثوم تاعي، غسلت الثوم تاعي كلش. راح الدواره لازم لها مهراس صاحبتي، لازم لها مهراس. ندير لها قريصه ملح، voilà، ونضربها وندرسها ونعاود لكم. كما راكم تشوفوا هاي تقلى غير طوماطيش، شفتوني باش درت الطوماطيش. وهنا راح ندير طوماطيش تاع البواطه concentrée. هاي ليك انا تاني نكونجيليها. شوفي نديرها cubes، نحطها هكذا نقسمها باش في البواطه ما تقعدليش. على بالكم même ديروا لها الزيت تقعد تريح، il vaut mieux انا نكونجيليها. voilà راح نرمي هكا، ورايحه نستعمل الثوم اللي درستو. voilà الثوم اللي درستو، قلت لكم درست راستو. بسم الله. voilà لازم تدرسيه الثوم. نشللها بالماء هكذا، نقلي d'abord، نقليها شوية ونعاود لكم. هنا كيما راكم تشوفوا رميت غير الثوم وبطاطا وطوماطيش مصبره. هنا عندي واحد الشحم، على بالكم بلي دواره لازم لها تكون عندها شحم، لازم تجي فيها grasse، لازم. انا هنا الشحم تاعي شوفوها، هاي ليك الشحم تاعي، هذيك البيضة ديت هذيك البيضة زيدها هنايا باش تجي بنينه الدواره تاعي. كم قلت لكم درت دواره بالغنوق. voilà هنا نقلي شوية الشحم. voilà نقلي شوية شحم. باش من بعد نرمي الدواره. هنا نهضروا شوية على الدواره. الدواره تاعي شوفوا انا نقطعها هكذايا، نحكم المقص ونبدا نقطع فيها دوارتي، نقطعها هكذا. غليتها قلت لكم نهار من قبل، كي تغلوها ديروا لها الماء بارد tiède، الماء بارد tiède، الماء بارد. وكي ديروا لها الماء بارد ديروا لها الملح ورموا لها 3 سنينات توم، 3 سنينات توم. j'aimerais bien ما تغليوهاش في قدره ولا، j'aimerais bien غلوها في كوكوطه. كي تغليوها في dans un cocotte تجيكم tendre، تجيكم رطبه رطبه بزاف، يقدروا الناس ياكلوها. parce que لو كان طيبيها في وسمو، طيبيها في الطنجره حتى تقعدي تما. وعندي هنا الغنوق، قلت لكم الغنوق تاني هاوليك غليتو تاني، سبقت نهار غليتهم وحدهم باش راحت لي هذيك الريحة تاع الكوزينة ونقيت ب la javel بلا ما نحكي لكم. واليوم جيت نديرهم، جاييني زوج حباباتي عزاز عليا بزاف بزاف. اليوم راح ناكلو دواره، وقلت لكم مازال les sachets واحد اخر تاع دواره parce que درت une quantité كبيرة، parce que هما كي ياكلوا يدوا لرجالهم الماكلة. تاني نقول بلي coucou نوال، j'espère راكي ديري les recettes، j'espère راكي تدخلي الكوزينة يا الشويطره. الله الله، دير واحد المسمن ما شاء الله، ربي يحفظك ويحفظ لك اولادك. نقول لك سماح ما تتقلقيش، والله غير تفرج عليك يا اختي سماح، والله العظيم غير تفرج. تولي هذه غير حكاية، قال لك بعد الشدة تجي الفرجة ان شاء الله باذن الله. شدي في ربي وشدي في ولادك هذوك، والله غير تفرج عليك يا اختي سامح، ما تقلقيش روحك. نوال اليوم ترقديه، parce que راني هضرت عليك اليوم ترقدي. شحال وانتي تحكميني تقولي لي ما حاش نرقد، اليوم ترقدي. هذا كما قلت لكم هناك بعد ما قليت طوماطيش راح نرمي الدواره تاعي، نجيب لكم هنا تشوفوا، نجيب لكم هنا باش تشوفوا direct en direct معايا في ال live. الصراحة انا نفرح كي يجوني ضياف، ما نكذبش عليكم، parce que هنا في فرنسا chacun pour soi et Dieu pour tous. صافي اختي لقيت حبابات ما شاء الله، ولما لا راني وحده راني عندها 10 ans انا وياها، الحمد لله يا ربي. الله يدوم محبتنا ان شاء الله، الله يدوم محبتنا ان شاء الله. ما عندنا حتى problème، jamais ما كان عندنا les problèmes الحمد لله، لا حنا لا ولادنا الحمد لله يا ربي. هنا قلت لكم نرمي دوارتي، نحط دوارتي ونزيد نجيب الزويجي تاع دواره اخرى. راهي deuxième vague. الله يقوي الخير ان شاء الله يا رب، يقوي الخير يا رب. نزيد نحلها هكا malgré هكا، نزيد نحلها قلت لكم هكا، نزيد نحلها مليح بيدي. غليتها من قبل ودرتها نهار من قبل وحطيتها في البالكون، شوفوا شحال جمدت، خليتها في البالكون جمدت لي اونجيري، حطيتها في congélateur. heureusement في الليل دخلتها. voilà بسم الله وبسم الله. voilà ديري مليح في بالك الدواره تاعك toujours. شوفوا انا عندي كوكوطه صغيرة يا خالتي، شوفوا شحال حطيت الله يبارك. كوكوطتي صغيرة، ما عنديش طنجره هذيك تاع العراس ولا، والله ما عندي هاد الكوكوطه بصح دوكا ديك نغادي نشري. وشوفوا راح نزيد نرمي الغنوق معاها، صدقوني بالله وين نزيد نحط القرعة واللفت ما على باليش. بسم الله يا ربي راح البركة. voilà هنا le temps نغلي، نحط الماء سخون، ندير الماء سخون، هي تندار بالماء سخون ماشي بالماء بارد. هنا نحط الماء سخون، نعاود لكم هنا كما راكم تشوفوا هاوليك الماء سخون راح نكبوا عليها. شوفوا جدا، ودرت الماء السخون. قلت لكم ديروا لها الماء سخون، ما ديرولهاش ماء واحد اخر. زدت لها شوية بس راح نغلقها، نزيد نطيبها شوية. هذه هي، شفتوها في القدرة. كي نجي راح نرمي لفت والقرعه نوري لخواتاتي. هاي الشلاضه، شوفوا راني نوجد. voilà هذه هي الشلاضه تاعي، salade tomate l'oignon البيض والزيتون وال persil الفوق. هنا كيما شفتوا الدواره تاعي هاي ليك، شوفوا ما زدت لها والو كيما طيبتها معكم. هنا واش راح نزيد؟ راح نزيد اللفت navet، راح نرميه بسم الله. كما على بالكم ال navet لازم يطيب. voilà نرمي ال navet هو الاول. voilà يدخل شوية طياب في ال navet باش ندير la courgette. Voilà يا خاوتي واحد الريحة تاع دواره، نعاود لكم. هنا الدواره تاعي راح نقطع لها الحشيشه، هذا la moitié اللي حنقطعها parce que هي لازم لها ربيطه complète تاع الحشيشه. Voilà راح نقطعو رقيق. Voilà وندير النعناع. Voilà ونرمي لها النعناع ونعاود لكم. هنا كما راكم تشوفوا اللفت تاعي قلت لكم هنا نرمي القريعه. ايه خليت وحده لفت، معليش. هنا مازال ما درتش كاع الماء كيما درت معاكم. القريعه هنا الحشيشه. يبارك يقوي الخير، قولوا امين. لا غير قعدت اللفته ما شفتوش les navets، قعد لي وما شفتوش، j'ai pas vu، معليش c'est pas grave. Voilà باش نزيد نقطع الحشيشه، الحشيشه تتقطع après. هنا نزيد نقطع القرعة قلت لكم parce que الله يبارك درت وجه من هي نحلها غير على deux، ندخل la cuillère تاعي باش نشوف لا لاصقه. لا لا الله يبارك ماهيش لاصقه. عندي كوكوطه شوية صغيرة mais on va essayer à faire des choses ان شاء الله بها. هنا ندير ماء سخون، قلت لكم الماء سخون toujours يكون موجد. هذا وين راح ندير الماء سخون. comme دواره على بالكم تخبي الماء بزاف، دواره تخبي الماء، faire attention. هنا انا ندير هكا الله يبارك، ندير هكا ومن بعد تيك نرمي le riz. هنا le riz نديرها الروز، هذه هي البكبوكه، يعيطوا لها البكبوكه. قلت لكم حنا 48 ولاية الله يبارك، وكل واحد كيفاش يطيب دوارته وكل واحد كيفاش يذوق دوارته. حنا هذه البكبوكه ما نستغناوش عنها، الجزائريين ما يستغناوش على بكبوكه. وهنا واش مازال ما درتش، مازال ما درتش ال pois chiches، الحميصه مازال ما درتهاش parce que الحميصه اللي عندي طايبه صافي. دوقاتي كيفاش ندير كي طيب القرعة ان شاء الله باذن الله، نقسم شوية في طنجره باش هكذا. Voilà voilà، نقسم شوية في طنجره، الله الله، هكذا باش نقدر ندير pois chiches ونزيد نوجد الحشيشه. قلت لكم لازم لكم ربطه تاع حشيشه والنعناع، لازم لكم النعناع aussi، فهمتوا؟ نقول لكم بلي دوق ندوقها الا راهي مسوسه على الملح، c'est normal واحد يذوق. بسم الله بسم الله. ما شاء الله. ندير شوية ملح، même القرعة لازم لها تكون هكا. ما شاء الله ما شاء الله يا خالتي، مرحبا بكم وسمحوا لي نكمل نطيب القرعة تاعي ونعاود لكم باذن الله. هنا كما راكم تشوفوا راني طفيت لها، راح نقسمها في قديره. الله الله، parce que علاش راح نقسمها؟ parce que ما درتلهاش ال pois chiches. ال pois chiches تاعي قلت لكم بلي هاي ليك، باش ما تقولوش بلي ما دارتش pois chiches ولا لازم لها ال pois chiches. واش ال pois chiches تاعي طيب، ال pois chiches تاعي شيتو طيب، parce que comme على بالي بلي درت بزاف دواره، على بالي بلي الكوكوطه تاعي صغيرة ماشي كبيرة، قلت صافي ما يكفينيش. وهنايا la fin ديري الحشيشه هكا voilà، même كي ديري في تبسي، كي تسقي وديري في تبسي، خلي toujours الحشيشه في côté باش ديريها. ودرت شوية الحار، شوية الحار parce que عندي حبيباتي كاين ياكل الحار، شويت لهم زوج حبيبات حار هكذايا. و en même temps عندي هريسه، هذه هي. دوك نوريكم هنايا، صبروا parce que قلت je vais la partager في القديره. الله يبارك، نقدر نسقي. شوفي الله يبارك، بسم الله، نحط فيها الماء. نوريكم ثاني شوية هذا طق، venez pour voir comme ça، voilà c'est bien déjà. تشوفوا من دم، الله يبارك، الله يقوي الخير، الله يقوي الخير. نشعلها الفرن parce que نشوف فيها الماء. باش نخلط كلش. نقسم فيها واحد الدورة يا خالتي، ما شاء الله ما شاء الله. وسمحولي سمحولي سمحولي. هنا باش خليت لها l'espace كيفاش نقسمها. هنا دوك نوريكم كيفاش تشوفوها. هاي لك دواره، هاي لك هاي لك دويره. الله الله، شوفوا كيش خرجت، ما شاء الله ما شاء الله. نقول لكم باللي دواره ما شاء الله.